فكرة الحاجب ان لو في سقوط في الحاجب بيدي فولس امبريشن ان العين قافله، فالناس تقول لك انا عاوز اقص الجفون. لا، انا عاوز ارفع الحاجب. رفع الحاجب له كذا طريقه. ممكن وانا بعمل الجفن العلوي ادخل ارفع الحاجب رفعه بسيطه من داخل جرح قص الجفن العلوي، وان كان مش احسن حاجه، لان انا زي ما اكون بزق الحاجب كده. هي الانسجه الترهل دايما اي نقطه مترهله دوري على فوق، ما تدوريش على تحت، ودي أكيد. نصيحه انزل للاطباء. من فوق لتحت. يعني اي نقطه مترهله سببها فوق مش سببها تحت. فلما بنعمل النوع ده ان انا ارفع الحاجب، الى حد ما النتائج بتكون ضعيفه لما بكون من داخل قص الجفون. لكن في نوع تاني نقص الجلد منطقيه ماشي مع الحاجب، باخد جرح فوق الحاجب من فوق رسمه الحاجب واشد شويه الجلد ده فالحاجب يرفع. عيبها انها بتسيب جرح حتى لو مش ظاهر قوي بس ماشي مع خطبة صغيرة أتوقع. لا، بيبقى جرح حوالي 2 سنتي مثلا، انه بياخد الجزء الخارجي دايما من الحاجب، بيبقى حوالين الحاجب من بره حتى لو كان مخفي بس يظل جرح في جزء ظهر. وفي الطريقة الأخرى ان انا تمبرال بروليفت، ان انا بخش من جوه الشعر، ببدأ اسلك كل الأنسجة دي وببدأ احركها لفوق، لان سببها ان الحاجب نازل، ان الأنسجة دي مترهلة، ببدأ ارفعها لفوق. فعملية بتاخد حوالي 45 دقيقة برضو، بترفع أنسجة الوجه تماما، ان انا بشد الأنسجة اللي هي من هنا لفوق.